مساء الخير ومرحبا بكل متتبعي قناة ماد بيزنس. اليوم تم تداول أخبار اعتقال مصممة الأزياء المغربية عايشة عياش التي كانت تخدم بالإمارات وبالضبط بدبي، وتم ترحيلها إلى المغرب على الساعة 4 زوالا لإحالتها على الفرقة الوطنية في مدينة مراكش بغية التحقيق معها بسبب علاقتها بملف حمزة موبيبي. هذا الملف اللي ولا كيتابعو كل من المغاربة سواء صغار أو كبار، الملف اللي كلنا كنتسناو الجواب الصحيح واش فعلا عايشة عياش التي تسمى بالعلبة السوداء اليوم وهي في قبضة الأمن الوطني والشرطة القضائية، اللي حول النزول ديالها في مطار محمد الخامس تم أخذها وإحالتها على الفرقة الوطنية بمدينة الدار البيضاء. العلبة السوداء اليوم وهي عايشة عياش فهي في قبضة الأمن، من سوس بأنها هي المتهمة الرئيسية في ملف حمزة مومبيبي. وكذلك أكدت مصادر متطابقة بأن شرطة الإمارات العربية المتحدة ألقت عليها القبض يوم 18 فبراير بناء على المذكرة التي تم إصدارها من طرف الشرطة القضائية من المغرب أو من طرف السلطات المغربية للاشتباه في تورطها بقضية حمزة مومبيبي. عايشة عياش اليوم من الطيارة إلى أحضان صفات الأمن الوطني في المغرب. السؤال المطروح، كيف ما كنعرفوا كاملين السلطات المغربية بالمملكة كانت أصدرت أخيرا هذه المذكرة هذه بأنها مذكرة اعتقال دولية في حق المعنية بالأمر، بعد ذكر اسمها في التحقيقات المنجزة مع المتابعين في الملف اللي هما سكينة غلامور وعدنان وغيرهم من الأسماء. كذلك كنتمناو بان الملف ياخذ المجرى ديالو، كنتمناو بان حنا يكون عندنا جواب مقنع اللي غادي يفش قلبنا ويفش القلب ديال الكثير من المغاربه، لان حتى واحد فينا عنده روح وطنيه ما كيبغي بان هاد البلاد تمس ولو بكلمه خايبه او لا بدعاره او غيرها. كنتمنى مشاهدينا الكرام انكم تتابعوا القناه ديالنا، فحنا غيكون عندنا كل جديد فيما يهم هذه القضيه بالاخص، وسنتابع معكم كل تحقيق وكل أي حاجة بالنقطة والفاصلة كما تقول لغة الخشب. كنتمنى الاشتراك في القناة وتدعمونا كذلك وتكونوا معنا على الموعد في كل ثانية وفي كل دقيقة، ونحن كذلك سنكون رهن الإشارة ديالكم، ونعدكم بأن كل جديد سيكون من مصادر جد موثوقة كي لا نقول أخبار مزيفة ونكون في حسن الظن ديالكم.